السلام عليكم أعزائي الطلبة. اليوم راح نحلكم تمرين رقم 2 تاع l'examen final la matière ELT électrotechnique. اليوم نديرو l'exo 2. Une maison alimentée sous 220 volts contient 10 lampes de 100 watts chacune, une machine à laver dont le moteur consomme 2750 voltampères avec un facteur de puissance de 0,8. Un fer à repasser de puissance de 1800 watts, résistive. Un réfrigérateur dont le moteur consomme 200 watts avec un facteur de puissance de 0,85. Premièrement, si tous les éléments cités sont utilisés en même temps, trouvez le courant total consommé par l'installation. Deuxièmement, trouvez le facteur de puissance total à l'entrée de la maison. Troisièmement, calculez la valeur de la capacité du condensateur qu'il faut rajouter pour obtenir un facteur de puissance égal à 0,98. Quatrièmement, on éteint 5 lampes et le fer à repasser. Que devient le facteur de puissance? Cinquièmement, quelle capacité faudra-t-il rajouter pour avoir un courant total de 13,18? دوكا نروحو نرسمو ونبداو التمرين تاعنا دائما مع الرسم. المعطيات تاعنا هاوليك. الوغ عندنا الانستالاسيون تاعنا فيها لا طونسيون تاعنا 220 فولت. لو كورون هنا هذا هو لو كورون توتال، ومن بعد يبدا يتقسم هذا تاع لي لامب، ومن بعد يجي هذا ماشينه لافي دونك فيها موتور، ومن بعد عندنا هنا فيغ ريباسي، ومن بعد عندنا ان ريفريجيراتور فريجيدير. دونك الوغ كل وحده وعندها المعطيات تاعها. لي دي لامب قالنا باللي عندها لا بيسونس اكتيف كيقول لك 100 وات شاكون، معناتها لا بيسونس اكتيف دو شاك لامب، معناتها كل وحده عندها 100 وات ماشي في 10 كل وحده. دونك عندها اون بيسونس اكتيف بس قالنا وات، اذا عندنا بي هنا. عندنا ماشينه لافي. La machine à laver قالنا le moteur consomme 2750 voltampères. واش معناتها 2750 نخص صفر فولتامبير، معناتها نهضروا على لا بيسونس ابارونت. دونك لو موتور تاع ماشين ا لافي عطاولنا لا بيسونس ابارونت وعطاولنا لو فاكتور دو بيسونس تاع قال كي لو فاكتور دو بيسونس دو 0,8. واش معناتها فاكتور دو بيسونس؟ معناتها كوسينوس في دو موتور هي 0,8. هذه واش معناتها كلمه فاكتور دو بيسونس. ومن بعد قالنا ان فير ا ريباسي دو بيسونس دو 1800 وات. دونك واش معناتها لا بيسونس اكتيف دو فير هي 1800 وات. شكون اللي يفهمني بلي عندنا كي نقولوا وات معناتها نتكلموا على لا بيسونس اكتيف. مادام قالنا ريزيستيف معناتها كوسينوس لو فاكتور دو بيسونس تاعها يساوي 1 ولا كوسينوس تاعها يساوي 1 تاع لو فير ريباسي. ومن بعد عندنا ريفريجيراتور معناتها ثلاجه. دونك ثلاجه واش قالنا ريفريجيراتور دون لو موتور كونسوم 200 وات. دونك لا بويسونس اكتيف دو ريفريجيراتور هي 200 وات. وقال لنا بلي لو فاكتور دو بويسونس تاع الريفريجيراتور هو 0.85. اذا نقولوا كوسينوس في دو ريفريجيراتور ايغال 0.85. يعني رانا حللنا المعطيات اللي عطاوها لنا. دوكا نبداو نواجبوا. الوغ اول حاجه قلنا لو كان هادوما كامل يتشعلوا ضربه واحده كلش تو لي زيليمون سيتي سون اوتيليزي او ميم طون، معناتها نستعملوهم كامل ضربه واحده. دونك نحوسوا تروفي لو كورون توتال كونسومي با لانستالاسيون. ما هي شده التيار الكليه؟ اذا نبداو نحسبوا شده التيار الكليه. اولا بي توتال نحوسوا لا بيسونس اكتيف توتال. عندنا سي لا بيسونس اكتيف تاع لي لامب زائد لا بيسونس اكتيف تاع لا ماشين ا لافي زائد لا بيسونس اكتيف تاع لو فير ا ريباسي وزائد لا بيسونس اكتيف تاع ريفريجيراتور ولا ثلاجه. الوغ الاولى نبداو بالوحده بيسونس اكتيف تاع لي لامب. انا عندي الوحده فيها 100 واط، اذا 10 مصابيح دونك نضربوا 10 في 100. مادام 100
هي مصباح واحد لا بيسونس اكتيف دون سول لامب فقط. اذا نضربوه في 10 باش نصيبوا لا بيسونس اكتيف دي لامب. هذه هي 1000 واط. 2 لا بيسونس نحوسوا لا بيسونس اكتيف تاع لا ماشين ا لافي. هو عطاني لا بيسونس ابارونت. دونك لا بيسونس ابارونت في الكوسينوس بيسك عطاني فاكتور دو بيسونس. دونك لا بيسونس ابارونت في الكوسينوس اذا عطاني هذه دونك 2750 هنا 2750 في 0.8 يعطيني 2200 ماشي. الوغ لا بيسونس تاع لا ماشين ا لافي تعطيني 2750 في 0.8 يساوي 2200 واط. دوكا خلاص لا بيسونس توتال. الاخرين لو فير ا ريباسي عطاوها لي كوسينوس في مباشره تبقى ويقول والاخر عطاوها لي ديريكت تاع ريفريجيراتور عطاوها لي هي 200 واط خلاص. وهذه ما تتغيرش وانما عندها كوسينوس في تاعها يساوي 1. هذا هي. اذا هذه عطاوني لا بيسونس اكتيف تاعها والفيغ ريباسي عطاوني لا بيسونس اكتيف تاعها. دونك هذه اللي كان خصني باسكو عطاني لا بيسونس ابارونت صح. نضربو الوغ لا بيسونس توتال ايغال واش تساوي؟ يساوي تاع لي لامب زائد كيما قلنا هنا هذه زائد هذه كامل. الوغ هذه هاي ليك 1000 هذه هي 2200 وفيغ ريباسي 1800 والريفريجيراتور 200 خلاص. هنا صبنا لا بيسونس توتال هي 5200 واط. دوكا نروحو نحوسو لا بيسونس رياكتيف هي كيو دو تي. الوغ عندي نحوسو تاع لي لامب نحوسو تاع لا ماشين ا لافي نحوسو تاع الحديد بيان لو فيغ ريباسي ونحوسو تاع الثلاجه لو ريفريجيراتور. تاع لي لامب صفر. لماذا؟ لانها عباره عن مقاومه الي ريزيستيف. دونك بيسك الي ريزيستيف اذا صفر. انا عارفين بلي لا بيسونس رياكتيف تاع حاجه ريزيستيف ايغال زيرو. 2 بيسك بهذه اس ام دونك هو عطاني كوسينوس نحوس الزاويه ومن بعد نحوس السينوس. دونك نحوسو سينوس تاع لو موتور تاع لا ماشين ا لافي. انا عندي كوسينوس تاع لا ماشين ا لافي نحوس الزاويه ومن بعد نحوس على السينوس. اذا لا بيسونس رياكتيف تاع لا ماشين ا لافي هي اس ام في سينوس وصبناها 2750 في 0.6 ويساوي 1650 فار. عندنا لو فيغ ريباسي. لو فيغ ريباسي قالنا إلي ريزيستيف اذا صفر. دونك كوسينوس تاعو يساوي 1 اذا سينوس يساوي صفر اذا هذا يساوي صفر. لو ريفريجيراتور عندي لا بيسونس اكتيف وعندي لو فاكتور دو بيسونس. اذا بالفاكتور دو بيسونس نحوسو على الزاويه ونصيبو طونجونت تاعها. اذا عندي لا بيسونس رياكتيف دو ريفريجيراتور يساوي لا بيسونس اكتيف في طونجونت في دو ريفريجيراتور. دونك لا بيسونس عندي وهذه نجبدوها من الكوسينوس. اذا من الكوسينوس نروحوا لا ماشينه كالكولي تصيبوا الزاويه تاع الريفريجيراتور ومن بعد كي تصيبوا الزاويه ديروا الطونجونت تاعها تخرج لكم ويساوي 124 فار. ومنه لا بيسونس رياكتيف توتال عندنا لي لامب صفر ماشين ا لافي 1650 لو فيغ ريباسي صفر على خاطر سي اون ريزيستانس والاخرى 124 فار وتخرج لي هذه. ومنه لا بيسونس ابارونت الكليه هي بي او كاري توتال اللي هو هاد القيمه مربع زائد لا بيسونس ابارونت هي لا بيسونس اكتيف توتال او كاري زائد لا بيسونس رياكتيف توتال او كاري الكل تحت الجذر. انا صبناهم هاي لك هذه او كاري وهاي لك هذه او كاري تحت الجذر خرجت لي هذه. دونك خرجت لي 5494.26 فولت امبير. دوكا سهل باش نصيبو لو كورون. اذا لو كورون واش هو؟ على بالنا بلي حنا لا بيسونس ابارونت هي فولت امبير. اذا سي لا طونسيون فوا لو كورون. لا طونسيون عندي 220 فولت. لو كورون راني نبحث عليه. اذا لو كورون هي
لا بيسونس ابارونت على لا طونسيون، ومنه صبناها 25 امبير. هاي لي كيفاش نصبنا السؤال الاول اللي هو 25 امبير. Voilà. السؤال 2 قالنا trouver le facteur de puissance totale à l'entrée de la maison. Le facteur de puissance totale. شكون هو le facteur de puissance؟ هو cosinus phi. هذا هو le facteur de puissance totale. إذا cosinus phi total هو cosinus phi. كي تشوفوا هذا الدياغرام دائما احنا عندنا بي هنا وعندنا لا بيسونس اكتيفيتي هكذا، لا بيسونس رياكتيفيتي هكذا. دونك لا بيسونس ابارونت هي عباره عن هذه مربع زائد هذه مربع، وهي نظريه بيتاغور. نصيبو اس تي هاي ليك. دونك كيفاش نصيبو كوسينوس هذه الزاويه؟ وشنو هو الكوسينوس هذه الزاويه؟ هو المجاور على الوتر. هاي لي كيفاش نخرجوا حنا كوسينوس في توتال هكذا، باش واحد ما يحفظش، يعني يعرف كيفاش يستخرجها غير بالرسم. هذا ما كان هذه هاي ليك، هذه دائما عموديه، اذا نقدروا نطبقوا قانون بيتاغور هنايا. ومنه كوسينوس تاعنا هو عباره عن مجاور على الوتر، اذا هو لا بيسونس اكتيف توتال على لا بيسونس ابارونت توتال، ويخرج لنا كوسينوس تاعي هو 0.946. ومنه الزاويه هي، اذا كان هذا هو الكوسينوس، اذا الزاويه هي 18.92، ومنه هي الزاويه تاع في زاد، دائما هي الزاويه تاع في زاد. دونك لو فاكتور دو بيسونس هو لو فاكتور دو بيسونس تاع لامبيدونس توتال. دونك هي لونغل تاع لامبيدونس توتال 18.92. دونك لو كورون توتال هو ناقص، دائما ناقص الزاويه تاع لامبيدونس دائما. اذا لو كورون قبيله واش صبنا غير افيكاس برك، هذا ما كان. دوك هاولك لو كورون تاعي، هذا هو لو كورون تاعي كومبلكس. اذا ما قبيله صبت 25، هذيك كوم كالكول افيكاس برك. الزاويه تاعو هي ناقص 18.92 لانها دائما هي بالناقص. اذا افترضنا ان لا طونسيون تاعي هي 220 والزاويه 0 درجه، لازم نفرضوها، باسكو هو قال لك اون ميزون اليمونتي سو 220 فولت فقط، ما قالش 0 درجه. حنا نفرضوها 0 درجه باش هذه تطلع مباشره للفوق وتولي بالناقص. صح. دوكا نروحوا لهذه المرحله تاع لا كيستيون 3. Calculer la valeur de la capacité du condensateur qu'il faut rajouter pour obtenir un facteur de puissance égal à 0,98. معناتها هنا le facteur de puissance تاعي راهو 0,94. حنا نطلعوه 98 هنا ولا 980. 98 واش معناتها؟ معناتها لو فاكتور دو بيسونس تاعي باش نكبرو لازم نزيد، دونك راح نزيد اون كاباسيتي. دونك لازم نزيد اون كاباسيتي. قال لك كالي لا فالور دو لا كاباسيتي اللي حنحطوها اون باراليل. بس ننقص هنا باش يبان الرسم. فوالا هاو الدياغرام تاعي تاع دو بيسونس الاولي. عندي بيسونس اكتيف، بيسونس رياكتيف، بيسونس ابارونت، وهاوليك الزاويه تاعي اللي هي 18.92. هذه هي. دوكا لما الفاكتور دو بيسونس يكبر واش حنزيدو؟ حنزيدو اون كاباسيتي، معناتها اني راح نزيد اون بيسونس رياكتيف. دونك لا بيسونس رياكتيف كي نزيد تاع لا كاباسيتي هذا ينقص، هذا ينقص. شوفوا هنا كي توتال كان كبير، هذا ينقص. باسكو علاش؟ الزاويه قد ما نزيدو لي كاباسيتي الزاويه تصغر، باسكو هي اللي غتصغرها، باسكو لا كاباسيتي تحبط من تحت تاع كي تكون تاع الاندكتونس تطلع من الفوق. دونك حنايا نزدنا تاع لا كاباسيتي باش هاد الزاويه هذه تنقص. دونك واش عندي اون بيسونس ابارونت الجديده، هذه هي لا بيسونس الابارونت الجديده تساوي هذه لا بيسونس ابارونت القديمه زائد كيو سي. حنا انا حنبحثوا على هذه كيو سي. الوغ
الوغ يقول لك كالي لا فالور دو لا كاباسيتي. صح. اذا هاي اللي كان عندنا هذه سميناها بيسك هذه بي توتال بيسانس اكتيف توتال، هذه بيسانس رياكتيف توتال الجديده، وهذه بيسانس ابارونت الجديده، وهذا الزاويه الجديده بريم، درناهم كامل بريم. هذه ما تغيرتش نفسها، هذه ما تغيرتش. لماذا؟ لأن لما نضيف اون كاباسيتي لا بيسانس اكتيف ما تتغيرش. واش يتغير لا بيسانس رياكتيف وتصغر. اذا خلاص عندي لا بيسانس رياكتيف تساوي لا بيسانس القديمه اللي كانت عندي توتال زائد لا بيسانس تاع لا كاباسيتي. لا بيسانس ابارونت دو لا كاباسيتي واش تساوي هذه ناقص هذه، باسكو هذه تجي لهذا الطرف دونك تولي هذه ناقص هذه. صح. ومن بعد لا بيسانس رياكتيف تاع لا كاباسيتي هي موان سي اوميغا في او كاري تساوي لا بيسانس تي بريم ناقص لا بيسانس توتال القديمه، معناتها الجديده ناقص القديمه. لما نضرب الناقص هنا وهنا معناتها نضرب جميع الاطراف بالناقص، اذا تولي لي عندي سي اوميغا في او كاري تساوي هذه ناقص هذه، باسكو هذه كي نضربها بالناقص تولي هنا ناقص وهنا تولي لي زائد. اذا تولي لي لا بيسانس هذه كي دو تي ناقص كي دو تي بريم، ومنه نحبط هادو لتحت وتولي عندي سي. اذا لا بيسانس رياكتيف توتال هي بي توتال طونجونت في تي ناقص، باسكو هنا ضربنا الناقص دونك تولي لي ناقص بي توتال طونجونت في بريم اللي هي تاع الزاويه الجديده على اوميغا في او كاري اللي هادو حبطوا لتحت. ومنه خلاص وتساوي دونك خرجنا لا بيسانس اكتيف كعامل مشترك، باسكو هي راهي موجوده هنا موجوده هنا، اذا خرجتها كعامل مشترك وتساوي طونجونت في تي ناقص طونجونت في بريم. صح. الوغ لا بيسانس اكتيف تاعي هي توتال هي 5200. هذه لا طونجونت في توتال هي 0.34 وهذه 0.2 اوميغا 2 بي اف دونك تعطيني 100 بي، وفي هو 220 الكل مربع. لما نقسم تخرج لي سي تساوي 47.87 ميكرو فاراد، وهذه هي اللي بحثنا عليها. دوكا قال لك نقصوا 5 لامبات اون ايتان 5 لامب اي لو فيغ ا ريباسي. راني رايحين نقصوا 5 لامبات ولو فيغ ريباسي ونحوسوا على كوسينوس في توتال الجديده، باسكو كوسينوس يتغير هنا حيتغير. اذا بي توتال 2 دونك مقبيله واش كان احنا كي حلينا في السؤال الاول كي ضربنا في 10 دونك 100 في 10 كانت 1000. في هذه الحاله حيكونوا عندي 5 في 10 5 في 100 5 في 100 وتولي لي 500، باسكو في الاول كان عندي 10 في 100 كان عندي 1000. هنا 5 لامبات نضربوا 5 لامبات في 100 تولي عندي 500. 2 هذه 2200 ما تتغيرش تقعد هي تاع واسمو 2200 ما تتغيرش. عندي قال لك نحينا لو فاغ ريباسي، اذا لو فاغ ريباسي يروح بيسك نحيناه، اذا هذيك 1800 راحت باسكو ما راناش مبرونشينو. وعندي الاخرانيه هذيك تاع 200 تاع الريفريجيراتور، هذه تاع الريفريجيراتور عندي 5 لامب وعندي ماشينه لافي والريفريجيراتور الكل يساوي 2900 واط. اما توتال ما تتغيرش. لماذا؟ على خاطرش ما ياثروش عليها لي لامب كي نقصوا. لما نقصنا لي لامب سون ريزيستيف دونك ما عنده حتى علاقه بلا بيسانس رياكتيف. لما نحيت لو فيغ ريباسي ما عنده حتى علاقه بلا بيسانس رياكتيف دونك ما تغيرش هو نفسه، ويولي عندي اون بيسانس ابارونت الجديده بيان سور هذه مربع زائد هذه مربع الكل تحت الجذر هاي ليك مربع
وهذه هاي لك مربع الكل تحت الجد، وخرجت لي 3399.57 فولت أمبير. كوسينوس الجديد، كوسينوس في توتال الجديد هو لا بيسانس اكتيف الجديدة على لا بيسانس ابارونت، وخرج لي 0.853. هنا يقول لنا السؤال وش حيقول لنا الأخير: quelle capacité faudra-t-il rajouter pour avoir un courant total de 13,18. دوكا عندنا تاني نحوسو على لا كاباسيتي اللي لازم نضيفوها باش يولي لي عندي ان كورون. هذا الكورون 13,18. alors S3، alors la puissance apparente الجديدة S3 اللي هي V في I اللي عطاوها لي I T توتال 3 I الثلاثة. دونك نحوسو على لا بيسانس ابارونت هي 220 في هذا الكورون اللي عطاوه لي وتخرج لي. واش راني نلاحظ؟ لاحظت بلي لا بيسانس ابارونت اللي هي 2899,6 بالتقريب هي لا بيسانس توتال اللي حسبناها، بالتقريب هي لا بيسانس توتال اللي حوسناها لما اون ايتان 5 لامب لو فير ا ريباسي 2900 تقريبا. واش ما بقاش بزاف هنا 2900. لاحظوا هاي 2900 بيسانس تشبه. دونك لاحظنا بلي لا بيسانس ابارونت الجديده اللي هي بهاد لو كورون بالتقريب هي نفسها لا بيسانس اكتيف. واش معناتها؟ لما لا بيسانس ابارونت تساوي لا بيسانس اكتيف معناتها الكوسينوس تاعنا راهو الحق الواحد. دونك عندنا الفاكتور دو بيسانس تاعنا راهو واحد. لما يكون عندي لو فاكتور دو بيسانس واحد معناتها لا بيسانس رياكتيف تساوي الصفر في هذه الحالة. دونك هنا راهي في هذه الحالة لا بيسانس رياكتيف يساوي صفر. إذا Q توتال زائد لا بيسانس رياكتيف تاع لا كاباسيتي الجديده هذه اللي عرفناها اللي هي اللي مدت لنا هاد النتائج ومدت لنا لو كورون 13,18 يساوي صفر، باسكو كيو 3 يساوي صفر. اذا هذه زائد هذه تساوي صفر. وشنو هذه معناتها؟ هذه معناتها هذه زائد هاد لا كاباسيتي الجديده تساوي صفر. ومنه لا بيسانس ابارونت تاع لا كاباسيتي لا بيسانس رياكتيف تاع لا كاباسيتي الجديده اللي ضفناها يساوي ناقص لا بيسانس ابارونت توتال. دونك هذه الجديده اذا سي بريم اوميغا في او كاري هذه تساوي هذه ناقص ناقص هذه 1774 وتولي بالزائد. صح؟ علاش؟ باسكو هنا ناقص على بالنا بلي هنا كاين ناقص سي بريم اوميغا في او كاري. هنا كاين ناقص 1774. دوك كي نضربوا الناقص هنا يولي لي كلش زايد. اذا سي بريم هي 1774 على اوميغا في او كاري 1774 اوميغا 2 بي اف. اذا 100 بي في او كاري 220 الكل مربع وتساوي سي بريم تساوي 116.67 ميكرو فاراد. ومنه التمرين خلاص، وإلى الملتقى.